الأمر لوجود غبار كثير. الآن يختنقون من هذه الغازات التي تنبعث. إذن الاستهداف مباشر لمبنى التخصصات، يتم الإجلاء. دعم الحياة أصبحوا عرضة لأن يفقدوا حياتهم بسبب عدم وجود أجهزة الحياة، أجهزة التنفس. يسبب اختناق المصابين. ووصول دبابات الاحتلال إلى الشفاء ليس إنجازا، فالشفاء مرفق مدني طبي وليس ثكنة عسكرية، ومحاولة نتنياهو وجيشه تصوير ذلك كإنجاز أو انتصار يعبر عن الفشل والارتباك وعمق الهزيمة التي تكبدوها. إلى هذا القصف الذي استهدف درجات الحرارة داخل قسم العناية المركزة. هنا كما تلاحظون بدلا من أن يكون المرضى موصلون على الأسرة لكي يتم إنقاذ حياتهم، أخلي هذا. IDF forces are carrying out a precise and targeted operation against Hamas in a specified area in the Shifa hospital. The IDF is conducting a ground operation in Gaza to defeat Hamas and rescue our hostages. Israel is at war with Hamas, not with the civilians in Gaza.